قصة لؤي والخاتم السحري. يحكى في قديم الزمان أن رجل عرف بين أهله وجيرانه وقومه بالحكمة والعدل ورجاحة الفكر. ورث أولاده الثلاثة ما يملك. الأول ورثه منزل فخم، أما الثاني ورثه مزرعة كبيرة فيها الكثير من الأغنام، والثالث وهو بطل قصتنا لؤي ورثه خاتما فضي. كان الأخوان يسخران من أخيهما الثالث إذ لم يرث من أبيه سوى خاتم. ومرت الأيام وتوفي الرجل الحكيم، وعاش لؤي مع زوجته مريم في كوخ بالغابة، وكان يحتطب صباحا ويبيع الحطب ثم يشتري قوت يومه ويعود مساء إلى زوجته. وكانت الزوجة ترحب به وهي راضية بما قسم الله لزوجها وقانعة كل القناعة. لم يسأل لؤي ولا لمرة لم لم يرث سوى هذا الخاتم، فأخواه كان يعيشان في بزخ وترف منقطع النظير، بينما هو يعيش الفقر والحرمان. وذات ليلة اشتد ألم الولادة على مريم، فقالت لزوجها لؤي: أعتقد أنني سألد الليلة. يا إلهي، نحن بعيدون جدا عن القرية ولا نستطيع الوصول إلى بيت الحكيمة، فهو بعيد جدا. الحل الوحيد هو أن أذهب لأبحث عن أحد كي يساعدني في نقلك إلى منزل الحكيمة. خرج لؤي مسرعا وهو يدعو الله أن يساعده. الظلام حالك ولا يحمل سوى سراجا بداخله شمعة تتمايل النار فيها، ولا يسمع سوى عواء الذئاب. كان يركض ويفكر في حال زوجته المسكينة، فوقع في بركة ماء وانطفأ السراج، فصاح لؤي بأعلى صوته قائلا: يا رب ساعدني، زوجتي تتألم، أريد الحكيمة أن تساعدها. وما هي إلا لحظات معدودة حتى رأى نورا قويا يقترب منه. وصل إليه النور، إنها عربة يسوقها حصانين. توقفت ونزلت الحكيمة من العربة. كانت الحكيمة تعرف لؤي من خلال والده، فقالت له: ماذا تفعل هنا في هذا الوقت يا لؤي؟ والله لقد أتيت في وقتك، فزوجتي ستلد الليلة. اصعد إذن. صعد لؤي ثم التفت إليها وسألها: لكن أخبريني، كيف أتيت إلى هنا؟ إن زوجة الملك وضعت الليلة مولودها، وقد ساعدتها على الولادة، ثم قررت أن أسلك طريق الغابة كي أصل إلى بيتي بسرعة، فعثرت عليك. رفع لؤي بصره إلى السماء ثم قال: حمدا لك يا رب، حمدا لك، فلقد استجبت لي. ولدت مريم طفلا جميلا وهو بصحة وعافية. نظرت إليه الحكيمة وتذكرت ما قالته لها الملكة إذ قالت لها: لا تخبري أحدا أني وضعت طفلة، وأريدك أن تخطفي لي ولدا حديث الولادة. كانت كلمات الملكة ترن في أذنيها وهي متجهة نحو لؤي، بعد أن لفت الطفل بوشاح أبيض وقالت له: لقد رزقك الله بطفلة وهي تحتاج إلى الرعاية، سأخذها إلى عيادتي لأرعاها وأعيدها لك. وزوجتي هل هي بخير؟ نعم، إنها بخير، وسوف تستفيق بعد ساعة. قبل لؤي ولده في الجبين معتقدا أنه طفلة وليس طفلا. أخذت الحكيمة الطفل إلى الملكة وقامت باستبدال الطفلين. وفي الكوخ استفاقت مريم وقلبها يخفق بشدة، فنادت لؤي قائلة: أين طفلي يا لؤي؟ ولدت طفلة وهي بخير، فقط أخذتها الحكيمة لتعتني بها. اطمئني يا مريم، اطمئني. قلبي ليس مرتاحا يا لؤي، قلبي ليس مرتاح. وفي القصر كانت الملكة سعيدة بذلك الطفل، وتتباهى أمام الناس أنها أنجبت وريث الملك.
وفي هذه الأثناء أحضرت الحكيمة الطفلة وكانت تبكي بصوت مرتفع، وضعتها في حضن مريم فازدادت بكاء ولم تصمت حتى قامت بإرضاعها. ماذا ستسمون البنت؟ سأسميها وردة، طبعا إن وافقت مريم. تتربى في عزكما إن شاء الله. كان لؤي يضطر للذهاب إلى النهر كي يجلب الماء، ويضطر أن يذهب إلى القرية ليحضر حليب الماعز لزوجته، إضافة إلى عمله الشاق. وذات يوم جلس تحت شجرة وأخذ يفكر، ثم ضغط على يده وقال: يا ليتني أمتلك غنما وأحصنة وبئرا حتى أفك هذا التعب عن كاهلي. ثم نهض واحتطب كالعادة وعاد إلى كوخه، وإذ به يتفاجأ بوجود 3 أحصنة برية وعين متفجرة في الصخرة الجبلية يخرج منها الماء ومعزتين وخروفين. دخل مسرعا وهو ينادي مريم قائلا: مريم تعالي انظري تعالي، هل أنا أحلم؟ لا والله، إنه رزق من عند الله. فرح لؤي كثيرا وبنى اسطبل للحيوانات. وذات يوم قالت مريم للؤي: نحن مقبلون على الشتاء يا لؤي، وهذا الكوخ لن يقينا من البرد القارس. ولكني لا أجيد البناء يا مريم، ويا ليتني أجد من يساعدني في إعادة ترميم البيت. وما هي إلا لحظات حتى طرق الباب.